quand je suis arrivé à l'aéroport, l'agent d'immigration nous a accueillis en nous disant « Bienvenue chez vous ». Je n'ai jamais regretté ma décision de venir au Canada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا على خير، اهل ديالكم على خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. تشكركم على التعليق ديالكم وعلى التشجيع ديالكم للفيديوهات السابقه، تيزيدني غير حماس وتشجيع باش تزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل، كل ما يتعلق بالهجره الى كندا عن طريق عقود عمل او عن طريق الهجره للعمال الكاليفيه او عن طريق الدراسه. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الموضوع جديد اللي يتكلم عن نوفو برانزويك، لمقاطعه نوفو برانزويك للفرنكوفونيين. هذا البرنامج هذا يعني مختص بالنسبه للناس اللي تتكلموا بالفرنسيه، غادي يكون واحد طريقه سريعه للهجره الى كندا. دونك خليكم معايا حتى الاخر تاع الفيديو باش تعرفوا جميع التفاصيل وتدفعوا ان شاء الله هذا البرنامج. واحد موفق للجميع. مرحبا بكم. Mon nom est Hamza Kadri, je suis algérien d'origine et je vais m'établir ici à Winnipeg, aux destinations Canada, à Paris. C'est là où j'ai connu le programme de l'immigration francophone pour le Manitoba. Pour bien préparer, j'ai contacté pas mal d'organismes ici à Winnipeg et nous avons pu établir un plan d'établissement bien défini. Heureux de vous accueillir ici. Bienvenue au Canada. Oui. Bonjour Zanab. Oui, ici Abdaro. Bonjour. Le sentiment, c'est un sentiment très merveilleux. C'est ma nouvelle vie qui va commencer cette nuit ici au Canada. Ainsi toute ma famille. Et nous sommes très heureux d'être ici. On dirait, on va réussir ou on va réussir. الناس اللي باغيين يميغريو لكندا لمقاطعه نوفو برانزويك تبعوا معي حتى الاخر، لان البرنامج جد مهم جدا ولا غادي يساعدكم باش تهاجروا لكندا عن طريق نوفو برانزويك بواحد الطريقه سهله جدا. دونك الا كنتي انت ولا نتيا او احد من الافراد العائله ديالك اللي تيخدم في النجاره وعنده هذوك الحرفه ديال لي ماشينغي، تيكون يقدر يقطع الخشب مثلا بهذاك المنشار او آلة النشر، هذا البرنامج هذا لهاد السيد هذا ولهاد السيده هذه مع العائله ديالو. دونك غادي يكون ان شاء الله واحد ليفينمون دو ريكروتمون انترناسيونال اللي غادي يكون ان شاء الله في شهر 5 كما تيبان لكم على الشاشه، شهر 5 2021. ولكن خاصكم تقيدوا فيه. طريقه التقييد ديالو غادي نشرحها لكم بالتفصيل، ولكن قبل ما نشرح لكم غير شنو هو هذا البرنامج بالضبط، لان بزاف الناس غادي تيقولوا هذا عقود عمل. هذا ماشي، هذا تقريبا بحال قلتي لوزاره الهجره عن طريق المقاطعه ديال نوفو برانزويك مديرين هذا البرنامج هذا على اساس باش يجيبوا الناس عندهم واحد الخصاص، الناس اللي تيخدموا في يعني في الخشب مع لي ماشين ديال التقطاع وداكشي. دونك الناس اللي باغيين يجيو لنوفو برانزويك كتبوا معايا حتى الاخر باش تفهموا لي زيتاب. علاش مهمه نوفو برانزويك؟ لان المقاطعه الوحيده في كندا اللي تتكلموا باللغتين رسميتين 50% بالفرنسيه والانجليزيه. يعني المقاطعات الاخرين تتكلموا بالانجليزيه من غير كيبيك اللي تتكلم بالفرنسيه. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم ما عندهمش انجليزيه، وحنا تنعرفوا في المغرب الحرفيين الا عندهم فرنسيه راه الحمد لله، الانجليزيه صعيب باش يكونوا تيدويو فيها، وربما الناس اللي مشاو لقطر او الخليج اللي تعلموا الانجليزيه، ولكن غالبيه الوقت الناس اللي تخدموا في النجاره او مع لي ماشين الحرفيين الا عندهم فرنسيه راه برافو عليهم ديجا. دونك تبعوا معايا حتى الاخر باش تعرفوا طريقه التسجيل. دونك هاد بالنسبه لنوفو برانزويك كما قلت لكم راه كاينه في الاطلنطيك في الجهه ديال ليست ديال كيبيك. دونك غادي نشوفوا كيفاش طريقه التسجيل بيان سور. دونك كنديروا غنخلي لكم رابط ديال السيت ويب، غنخلي لكم في تحت القناه يعني تحت لا فيديو. وقبل ما نوريكم الطريقه دونك دعموا القناه، الا مازال ما تابونيتيش تابونا في القناه باش يوصلك دائما الجديد، وضغط على داك الجير الجرس باش دائما الا لحت شي فيديو يوصلك انت الاول ان شاء الله. وخلي واحد لايك واحد الكومونتير ما تنساناش، لان هاد القناه تزيد غير بالدعم ديالكم، ما كاين حتى شي حاجه اخرى باش تزيد غير بالدعم ديالكم ولي لايك ولي كومونتير زوينين اللي توصلوا. واخا ما فادكش الفيديو لان تيهضر مثلا على النجاره، ولكن حاول تدعم القناه باش الفيديو يتشاف من هذوك الناس اللي مهتمين بالنجاره. عسى هذا البرنامج هذا يقدر يعاون اسر اخرى الا ما عاونكش انت اليوم، يقدر يعاون بزاف الناس اخرين اللي في هذا الدومين هذا. دونك كما قلت لكم هاد un nouveau départ au Nouveau-Brunswick. Donc qui طالبين les opérateurs des machines assis dans les séries CNP 9431 et les opérateurs de machines à travailler le bois
CNP 9437. دونك باش اول حاجه نعرفوا هاد لي تيب ديال الخدامي بالنسبه للبلد ديالنا شنو هما تقريبا، يعني من تنقولوا اوبيراتور ا ماشين اسي. دونك غادي نشوفوا مثلا في البلد تاعنا، انا حليت لي باج هنايا، كليكي على الرابط هذا، دونك غادي يحل لك هاد لاباج هادي، وغادي تعرف مثلا شنو هما تقريبا لي السي ان بي 9437. يقول لك اوبيراتور دو ماشين ا ترافايي لو بوا. دونك تقدر اي حاجه تكون من هذا القبيل ديال الخدامي. مثلا خدمتي في البلد تاعك، يعني مثلا نقدروا نقولوا اسامبلور، فون دو طونو ترافاي دو بوا. مثلا نقولوا هذوك اللي تيدير ان كوبور ولا كوبوز دو رونديل ترافاي دو بوا. فابريكون دو رولو ا باتيسري، مثلا لي زوبيراتور. يعني بزاف تاع الاسامي اللي نقدروا نلقاو هنايا اللي تقدر ينطبق عليكم نتوما في البلد تاعكم. ماشي بالضروره يكون اوبيراتور بهذا الشكل هذا، يعني قاعد ميم لي زوفري يعني تاع التقطاع مثلا، يعني تما داخلين لي زاسامبلور، لي سيور، لي سيوز، travail du bois, يعني tout ce qui طونيلغي توا travail du bois. دونك هادشي كامل راه داخل في هاد الكود سي ان بي اللي هو 3437. يعني الا لقيتو مثلا واحد الاسم من هاد الاسامي ديال الخدامي داخلين هنايا في هاد لا ليست، صافي غير نتوما في هاد السي ان بي 9437 متفقين دابا. والسي ان بي الثانيه اللي طالبين اللي هي 9431 اللي هي هادي. دونك 9431 دونك بالنسبه لي زوبيراتور دو ماشين اسيي دون لي سيري، شيف سيور، عندك كوبور، عندك ديبيتور، عندك فوندور، اوبيراتور. يعني جميع الاسامي اللي تقدر تنطبق عليك هنايا، ولا ترونشور. يعني على حساب انت مثلا اش من اسم عندك في الشركه ديالك في هاد الحرفه هادي، ولا كنتي خدام اون جينيرال في النجاره راك داخل في هادشي. يعني نجار حرفي خدام في شي ماغازا ديال النجاره او مع شركه بريفي ولا هذا، وتكون ديكلاري بيان سور. دونك راك داخل في هادشي هذا. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم هاد لي دو سي ان بي، تقدروا ديروا الترجمه ديال العربيه ديال هاد لا ليست هادي باش تعرفوا بالضبط الناس اللي ما تيفهموش شويه الفرنسيه. دونك باش تعرفوا بالضبط الاسم ديال واش ينطبق عليكم في هاد لي دو ليست ولا لا. دونك كما قلنا، دونك هادو لي دو بوست طالبينهم في هذا البرنامج هذا. داكوغ متفقين. قال لك اسيدي لو فورميلار دانسكريبسيون هو غادي بارطاجي لا فورماسيون ديتاي ديالك، يعني ديال لي فورماسيون ديالك. مثلا قريت واش قريتي شي في هذا الدومين هذا، والخدمه ديالك مثلا شحال خدمتي من عام، باش يليو هادشي ليميغراسيون. وليميغراسيون هي تتكلف ان شاء الله باش يطلعوا لك الدوسي ديالك ويجيبوك عن طريق هذه المقاطعه دي باسرع طريقه. يعني ما يعني لو غوفرنمون دو نوفو برانزويك غادي يدير اون سيونس دانفورماسيون ملي تقيدو في هاد البروغرام ديال ليميغراسيون اللي يكون ديسپونيبل. شنو هما الشروط؟ دونك الشروط باش تقدروا تدفعوا لهذا البرنامج، يقول لك خصك او موان يكون عندك ان نو او توتال ديال 1560 ساعه دو travail à temps plein continu ou l'équivalent à temps partiel اللي هي 24 موا. الا كنتي خدام عام 30 ساعه في الاسبوع راه بركه، عام واحد تقيد في هذا البرنامج هذا. داكوغ. الا كنتي مثلا تخدم ماشي 30 ساعه في الاسبوع، كنتي خدام غير مثلا 15 ساعه في الاسبوع، خصك عامين، فهمتيني، وتكون ديكلاري في لا سي ان اس اس. دونك حنا متفقين ماشي تكون ماشي ديكلاري ولا تقول لي غير اتيستاسيون، يعني تكون ديكلاري لان غادي يسولوك على لي بروف. لو travail non rémunéré ولا ستاج ولا بينيفولا قال لك ما محسوبش، ne sera pas tenu en compte، يعني ما محسوبش. دونك هذه هي الاولى، اول حاجه. ثاني حاجه قال لك الا ما كنتش ما عندكش هاد الكونديسيون هذه، بلا ما تقيد بلا ما تسجل. دونك من بعد غادي بغيو يعرفوا يعني لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك. غايقول لك لاباج ديال الباسبور ديالك اوبليغاتوار غتصيفطها. مثلا فيزا بور فوتر بي دو ريزونس ليغال، مثلا الا كنتي في قطر، انت مغربي وكنتي في قطر ساكن في قطر بغيتي تجي، خصك دير هذيك تصور الفيزا اللي عندك في قطر مثلا، ولا في السعوديه، ولا في اي بلد اوروبي. مثلا لي غيست
لي ريزولطا دو فوتر تيست دو لونغ سي كومبليتي، يعني الا كنتي ديجا درتيهم غادي تدفعهم نتوما، الا ما كنتيش درتيهم ما تدفعهمش حتى يطلبوهم ليك. بالنسبه ليكيفالونس لي فارياسيون دي ديبلوم، دونك حتى هي الا كنتي ديجا درتي ليكيفالونس ديال لي ديبلوم، الا ما كنتيش مديرهم خصك ديرهم. كاين واحد لورغانيزم سميتو ويز، دبليو او اس، تمشي تدير اون لين، تقيد المعلومات ديالك، تخلص واحد لي بتي فخي وتيديروا لك ليكيفالونس ديال الدبلوم تاعك ولا ديال الدبلومات اللي عندك كاملين، فيصيفطهم لك اون لين لا ريبونس. الا ما عندكش تقدر تسجل، وحتى من بعد راه يطلبوهم ليك وديك الساعه تصيفطهم، مي تقدر تسجل بلا ايكيفالونس يعني الا عندك، والسي في تاعك بيان سور. دونك هادشي اللي طالبين. بالنسبه لوكا ديال الزوجه تاعك او الزوج تاعك المرافق اللي يمشي معك، دونك كاين السي في تاعو الا كان ممكن، يعني اوبسيونيل ماشي ضروري، ولكن الا كان مزيان باسكو يقدر يعاونك الا كان نتايا في شي دومين مزيان، ماشي بالضروره في هذا الدومين هذا، ولكن يكون في شي دومين اخر مطلوب، غادي يعاونك باش يهزوك انت الاول قبل من واحد اخر. الا ما كاينش ماشي مشكل، الا ما كنتيش مزوج دونك ما دير والو هنايا، ما تصيفط شي حاجه. دونك الا قال لك مثلا اذا انت ولا الكونجوان، يعني الزوج ولا الزوجه تاعك اللي معاك، عندكم ان بروفيل ديال اونتري اكسبريس كنديان فيدرال، ياك قال لك vous n'avez pas encore، قال لك ميرسي لافا اما اوسي، يعني عاد تقدروا تقيدوا المعلومات ديال هاد البروفيل اللي عندكم، يعني المعلومات غتدخلوا من بعد في لانسكريبسيون. الا ما عندكش تقدر تكري واحد هنايا، الا كليكيتي هنا غادي باش تكري واحد البروفيل ديال اونتري اكسبريس. دونك ساهل، غتقيد المعلومات الشخصيه ديالك وصافي، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. وديجا راه شرحتهم في الفيديوهات لتحت في القناه، دونك حاولوا تشوفوا لي زوطخ فيديو اللي كاينين في القناه باش تعرفوا جميع الطرق ديال لونطري اكسبريس اللي ديجا شرحت. دونك من بعد غادي يكونوا قال لك 3 باج دون الفورميلير دانسكريبسيون باش تقيد في هذا البرنامج هذا. دونك اول باج هي هذه، دونك الاسم تاعك مثلا، نديروا اي حاجه غير باش نوريكم لا دوزيام باج، ومن بعد سي معلومات شخصيه بلا ما نزيد في، يعني ادير مثلا الاسم تاعك، الاسم عائلي، شي كوريال مثلا، غير كمثال مثلا. من بعد كوم كو قريتي اي اغري ودير سويفون، من بعد سويفون غادي يعطيك فوالا. دونك هنا الفورميلار باج 1 سور 4، دونك هنا بي دو سيتويانتي ديالك مثلا المغرب ولا الجزائر، نيميرو دو باسبور، هنايا لا فوتو ديال الباسبور ديالك هنايا. الا كنتي في شي دوله اخرى ساكن فيها وانت مغربي وساكن مثلا في الجزائر ولا ساكن في تونس ولا ساكن في فرنسا، غدير بيي دو ريزيدونس تاعك اللي ساكن فيه، ودير الفيزا تاعك ولا شي بروف ديال ستاتيو بانك ساكن في ديك الدوله، يعني واش ماشي حارق، يعني تكون فيزا بيان سور. دونك غدير ستاتيو ديالك هنايا، لاج، ولا كنتي مثلا في المغرب غدير المغرب وما دير حتى شي حاجه هنايا. لاج ديالك، دا دو نيسونس، هنا لي تيست ديال لونغلي اسكو من بعد يطلبوك لي تيست هما هادو، الا كان وي غادي تدخلهم، الا ما كان نو ما تدخلهمش. دونك صافي، من الاخر تتجمع هادشي كامل تتعمرو وتتبقى سويفون حتى الاخر، وغادي يصيفطوا لك واحد لو كوريال دو كونفيرماسيون باش يقيدوك في هذا البرنامج هذا. دونك الا كنتي عندك حرفه في هذا الدومين هذا، في هذا الميدان، دفع وبلا ما تسنى، لان الطريقه تكون مضمونه ان شاء الله باش تهاجر لكندا لمقاطعه نوفو برانزويك. وباغي الناس اللي في هذا الدومين هذا بكثره، يعني ما تاخذوش هادشي يعني ببساطه او بسهوله، ياخذوه بجديه، لان هذا البرنامج تكون مره في شحال. دونك دفعوا ليه، لان الطريقه باش تجيو لكندا بهذه الطريقه، يعني بهذه السهوله هذه، الا كنتي في الدومين راه ماشي ديما تتكون، يعني شهر 5 يكون ليفينمون، لانسكريبسيون هي ديجا باقا محلوله. دونك حاولوا تقيدوا في اقرب وقت. الا ما عندكش انت حرفه في هذا الدومين بلا ما تقيد، الا عندك حرفه عام ولا تعرف شي شخص من العائله او من لي زامي تاعك، حاول تنصحو باش يتقيد في هذا البرنامج في اقرب وقت ممكن. جميع الروابط اللي شرحت دابا هنايا غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. الناس المهتمين بارطاجيو الفيديو، على الله وعسى يشوفوا ناس اخرين مهتمين، لان بزاف الناس يخدموا في النجاره
وما كرهوش يجيو لكندا، ولكن المعلومه ما تتوصلهمش. علاش؟ لان ما تنبارطاجيوش لي فيديو وما تنوصلوش المعلومه الاخرين. دونك الله يخليكم بارطاجيو المعلومه مع ناس اخرين باش توصلهم المعلومه، والله يزيد عليكم في ميزانات الحسنات ديالكم، لان راه كل عتقتي شي واحد اخر راه بحال عتقتي راسك انت مثلا من باش تهاجر وتحقق الاحلام ديالك. ولا عجبتكم المحتوى ديال القناه بيان سور تسجلوا باش يوصلكم ديما الجديد. نتمنى من الله حظ موفق للجميع ليكم كاملين. وان شاء الله نقترح لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل في ميادين اخرى ديال الشغل. ونتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء، مع السلامه.